Mosaïque FM Podcast. سايس خو. يا جماعة، بالله لحظة، اسمع، شكون فيكم تفرج على اسمه الوزير الأول مهدي جمعة وقت البارح في التلفزة؟ يا ودي لحظة باطا، لحظة نحكي معاك، خليك fréquentation معايا. انا تفرجت فيها بيناتنا سماد جمعة، فما تفهمين هو لكنو كرا، فهمتني كلي بالضبط، mais خويا ترنو ما عجبنيش، فما. بالله بالله يا لسعد، mouvement لحاك لك ساعة، بالعكس يهبل مهدوش، ما شفتش الوهرة اللي فيه وك الكرافات. هنا وقت البارح هو قاعد يخطب وانا نعشق فيه، نعشق فيه، بيناتنا يهبل. يا ودي بالله لحظة نزار بامبو، خنفركوها الرمانة، فما يا ودي شبيك يا نزار؟ انت مادي جمعة عجبك، علي العرايض قبله كيف كيف عجبك، حمادي الجبالي عجبك، السبسي عجبك، شنو امورك مع وزرة يا اخي انت، فما؟ شنو اش قلت لي انا؟ اش عندي مع الوزرة؟ هنا الوزرة كل نحبهم. يا نزار، ايجي ايجي اكبس روحك شوية، ايجي، وجابوا سلعة جديدة البارح تهبل، وزيد سومة 1100. يا ودي اسمعني يا لسعد، سمعت مادي جمعة اش قال؟ اقوى كلمة قالها، قال لك ما فماش انتدابات عام 2014. صحيح بات، هنا فاز هذيك ما فهمتيش اش معناها ما ثمش انتدابات في 2014، معناها Champions League باش نلعبوها بالجوارات القدم هذيكم، مش نجيبوا تقنيات باهيين. شو بالله بالله يا باتا، شو مادي جمعة قال فماش انتدابات عام 2014؟ يا لطيف تلطف، مختار تليلي باش يمشي فيها كي حوته، وانا ناخذ فلوس على العباد قلت لهم باش ندخلكم في الحكومة الجديدة. يا حبيبي كما ولاو يعيطولي توا مختار متاع الدراج. يا بهتة يا عايق والديك، واش حكيت هالحكاية هذه توا؟ بم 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 بالله لحظة يا سي مختار، شنو حتى الحكومة دخلت في الانتدابات نتاعها؟ اسمعني يا لسعد، مش يحكي على البطولة انتدابات، يحكي معناها في الوظيفة العمومية. فمت يحكي على وظيفة عمومية انتدابات، هذاك عليه معناها سمصف مرزوقي ديما كي يقول نندبهم. يا ودي لا، واللي فاتك اغرب، تعرف اش قال اخر من نادي جمعة؟ قال لك باش يطلب فلوس من عند الشعب. شنية شقال شو يطلب فلوس من عند الشعب؟ سامحني يا سي مادي، معناها بعد ما نكمل انا تو نحكي مع باتا نتعدى نصب لك 2000 like في التليفون. يا ودي لا يا لسعد، تشبيك تي معروفة في العالم كامل، كي تبدا دولة كي عندها أزمة مالية واقتصادية، هذه تتسمى الاكتتاب. يا ودي أمورها ما اكتتاب ولا ما تابش بينه وبين مولاش، مدخلني أنا هو يكتتب ولا ما يكتتبش، فهمت؟ مزيان، أنا ما عنديش حق بوزان، فهمت؟ باش نعاون الحكومة. يا ودي شبيك يا لسعد، تي ما كي نعاونوا بعضنا الكل، معناها باش نعاونوا الدولة نتاعنا. يا ودي لا دولة لا تحكي لي حتى حكاية، فهمت؟ قال لي نعاون الدولة، علي أنا كي حرقت للطليان عاونتني هي الدولة. يا ودي لحظة يا لسعد، فما حاجة برك يعطيه الصحة كي قالها، والله العظيم هو قال من هوني وتونس كاملة رقدت من مطمانة، قال لك الأعمال الإرهابية ماهيش باش توفى. برص حنينة يا باتا، شقيل قال الأعمال الإرهابية مش باش توفى، والله مزيانة، برا يطمنك كيما طمنتنا سي مادي، فهمت؟ يا لسعد بالله لحظة، معناها خطاب كامل ما عجبك شيء منه من عند مادي جمعة؟ يا ودي نعطيك ما فينيش باتا، فما ودي conclusion ما عجبني شيء من الكلام تاعو، حاجة وحيدة عجبتني فيه صوته مصرح، مش كي صوت عليه العرايض يدق، فما يلا قلنا السالي. Mosaïque FM Podcast.